السلام عليكم، صباح الفل. عاملين ايه؟ معاكم اخوكم احمد كمال. ده فيديو سوق الجمعة حمام عصافير. في شوية حاجات كده حصلت كتير النهاردة، بس كان سوق جميل جدا برغم الإثارة اللي بتحصل، الناس اللي بتضرب في بعض دي والأكشن ده كتير. بس الحمد لله كان سوق حلو. يلا ما نخش على السوق وهوريكم في نهاية الفيديو. اشتريت شوية حاجات جوه هنا، هوريها لكم في نهاية الفيديو. نتفرج على السوق الصغير اللي ما كانش كتير، ونشوف في نهاية الفيديو ايه اللي حصل. استنى هجيب لك كمان قطع مساويد وقطع الجنيات. يا مزاج. التراتير بكام؟ 220. والرياحنا هو دول احنا عاملين 180. 180. البطاريه دي عامله 50. دي ب50. ما شاء الله كويس. في اطوال حلوه. وبتنزل فيديوهات على النت، اديك لك فيديو الله اكبر عليك. خلاص هاخد رقم. احنا واقفين دلوقتي على الفيديو. ماشي، اديني رقم. حط له عبد السلاك اللي صغير. الهزازيات دول بكام؟ 180 وعلى حسب. 180 وعلى حصى. والمساويد دول عاملين 270. شوف المساويد اهو. ب 270 المساويد صح؟ ان شاء الله. رقم موبايلك كام طيب؟ 012 8 012 8 66 66 9 9 8 8 8 7 7 6. اخوك محمد عبده الشهير محمد نور. محمد عبد. والله عندي جبت دكان ترتين خضر. عليهم 5 رشات طالعين بالتين تقريبا. بس حلوين. انت بتتكلم في سعر حنين قوي ب 200 جنيه الاثنين، فحلو. انت بتتكلم في سعر حمام ناس حلوه ب 200 جنيه. طيب هات رقم تليفون. 012 8 8 11 11 0 0 4 9 4 9 5 1 5 1. والشقلباص ده ولد قص قص. ادي الولد ودي البنوته. بكام؟ عاملين 80. ب 80. انت طيب ليه كده؟ طب قول 120 نيجي احنا في 80. هو عشان نهايتهم وعايزين النهايه. حلوين والله بجد. التيرة كمان بفلوس يعني. والواد ده ودر حلو بكام؟ عمل 80 جنيه. ب 80. طب هات رقم. انت قلت رقم. سوري. الفر واكل رجلين الاثنين. لا رجله واحدة وبص الرجل التانية سليمة الرجل الثانية. ودي سليمة. والازرق في ابيض ده الولد صح؟ دي النتاية دي بنوته. الغامق اللي هو الولد. بكام الاثنين؟ 75. 75 زي الفل. هات الرقم. لا مش حافظه ليه؟ 012 2 2 6 6 7 5 7 5 0 0 8 8 6 2. 6 2. درة هندي مش مدرب ب 1500 جنيه. الو وعطوه عصافير استرالي برضه. بس بقى بس. تركيبات ريمو. الاستراليات بكام يا شيخ؟ اللي عندي دول حاجات كتيره شغاله. مش بديهم 120 الجوز. حتى التركيبات في فردة تركيبات ريمو. التركيبات ده صاحبه عايز فيه 150 جنيه مش بتاعي. مش بتاعك؟
طب اديني رقمك يا سيدي. 010 010 نزل على الفيس 28 28 92 92 4 4 554 554 اسمه الشيخ محمود. الشيخ محمود، شارع مسجد العطارين. 34 شارع مسجد العطارين. العنوان بتاعنا هنا في شارع العطارين. حمامتين حلوين كده. بص السكروته ده، هو السكروته ده ولد ولا بنت؟ ولد. بكام؟ بكام يا حاج؟ 300 جنيه. والقشر سمك اللي جنبه الفاتح و500 القص قطاطة. اديني رقمك كده حجيجة. 012 86 23 23 89 ابو كريم. حبيبي صباح الفل، عامل ايه؟ الله يخليك. اطوال حلوه وتقريبات كويسه برضه. في نهايه الفيديو هنصلي على النبي، دي اهم حاجه، قول عليه افضل الصلاه والسلام. وتعالى نشوف اشترينا ايه وبكام. بص، اول حاجه انا كنت ماشي الجوز دول انا شاريهم لحد، يعني انا كنت ناوي الاول اشتري حمامتين، افرخ حمامتين. يعني كان عندي حمام كنت بفرخه فطلع له زغلولين. الزغلولين يعني ربنا ما قرطش، جالهم كنكر، واحد مات والتاني في السكه يعني. فانا كنت ناوي الاتنين دول هديهم لحد من قرايبي يعني. بس الزغلولين يعتبروا ماتوا، واحد مات فعليا والتاني في طريقه الى هذه السكه يعني. مع اني ماشي معاهم بالعلاج، بس مش انت وحظك. المهم، فعلشان انا كنت ناوي وخلاص انا لازم اديله زغلولين، فرزقه طلع احسن من كده. هجيب له جبت له يعني الجوز اللي هنشوفهم دلوقتي. هنبتدي بالتيرة المفرقة دي، بتفرق بطريقة مش طبيعية. بنوتة عبسية، فيها طرطور تهيألي باين، برضو فيها طول كويس يعني، اللي هو ايه، طول مش بطال يعني. وطبعا ما فيهاش سروال. اللي بيفهم في العبسي يعرف ان هو مش بيبقى فيه سروال، ومش مش بيلعب في الجو يعني. استنى يا عم، في هبص تفضل تفرك من وانا جايبها من اول ما اشتريتها وهي عماله تفرك. ما شاء الله صحتها كويسه وتتغابى عليا انا بقى. تمام. دي التيرة عليها ريشتين. الولد بقى برضو طرطور، بس الطرطور بتاعه احلى من الودن للودن. تقريبا ابن الراجل اللي انا شاريه منه او اخوه الصغير فضل بص يخطط عليه بالقلم الجاف ونسل جناحاته. فهو ده ايه سبب اللقطة في الموضوع يعني، ان هو مشوه. تمام. بس الفرد شغال وما فيهوش اي مشكلة، ما فيهوش اي حاجة. وانا كده كده اللي هياخده مش هيطير مش هينش، فمش هتفرق معاه الحاجات دي قوي. اهم حاجة عنده ان هو ايه يفرخ منه زغلولين حلوين يعني ان شاء الله. بكام بقى الشغلانة دي؟ هو وقفته، كنت عايز شدني فرد عنده صابوني شكله حلو، قلت له بكام؟ قال لي لا ده انا كنت عايز جوز يعني. فقال لي لا ده ذكر لوحده. كل ما في السلاكه معاه ده بكام، ده طب ده ايه، طب ده ايه، كله فرضانيات. قال لي بص انا معيش الا قص واحد عبسيات، بص عليهم. بصيت عليهم، طب بكام يا عم؟ قال لي ب70. طبعا والكلام ده هو مروح يعني، احنا كنا مروحين وانا كمان كنت مروح وشاري حاجات، وصدفة لقيته. بكام طيب؟ قال لي 70. قلت له طب ما تمشيش نص جنيه، بين قوسين 50 جنيه يعني. قال لي لا انت كده جاي عليا. قلت له طب بص، يعني انا دايما ايه بحب ما اجيش على حد، وفي نفس الوقت
اللي هو يعني لو هي مش جايه معايا او سعرها اوفر بالنسبه لي خلاص، هو الراجل ابتدى معايا ب 70، فده سعر كويس جدا، حتى ممكن اشتري بيه زي ما هو. بس انا قلت احاول اكسر في الكلام يعني. فلما قلت له 50 على اساس هديله على قفلتها 50، الراجل قال لي لا مش هينفع وبتاع. قلت له طب ايه الدنيا؟ قال لي 60. قلت له هتبقى مرضيه؟ قال لي اه. قلت له خلاص ماشي هات. قال لي يا عم ربنا يبارك لك فيهم وبتاع، وراح ايه مطلع الجوز، رحت واخدهم معايا. فكانوا كويسين يعني، انا شايفهم كويسين ما فيهمش اي عيوب. الدكر بس متبهدل، ودي مش شغلانه، ده عيل صغير مسكه وفضل يخطط عليه بالقلم الجاف، وفضل ينتف في ريشه. طفل يعني، غصب عنه يعني، مش هو طفل وبيلعب. المهم النتاية ما شاء الله عليها صحتها حلوة، عليها ريشتين، فدي هتشتغل معاه مثلا ايه على نص الشتاء كده ولا حاجة، ده بزيادة كده هتشتغل معاه ان شاء الله. والدكر ما شاء الله عليه برضو طرطور من ودن للود، جميل، ربنا يملهم له بركة يا رب. دول يعني ايه رايحين لواحد حبيبي يعني ان شاء الله. ف دول قولوا لنا ايه رأيكم في المستوى والسعر مناسب ولا لأ. بالاضافه كمان في بقى استنوا واحد بعت لي، في واحد اسمه محمد اللي كان معاه القص الطراطير، بعت لي شويه فيديوهات للحمام بتاعه. اللهم صل على النبي. شويه لقطات كده، حاجات كده ايه هنشوفها مع بعض في الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله. هنصلي على النبي وعلى افضل الصلاه والسلام، وصباحك فل، وسلام عليكم.